أمس أول امبارح أصدقائي شهدت بيروت حدثا جميلا تمثل بمبادرة قامت بها رئيسة اتحاد السفراء الدوليين في الولايات المتحدة سعادة السفيرة جرازييلا سيف بتكريم أكثر من 50 إعلاميا لبنانيا من مختلف وسائل الإعلام اللبنانية المقروءة والمسموعة والتلفزيونات والمواقع الإلكترونية. الحدث كان برعاية معالي وزير الإعلام ملحم رياشي وبحضور نقيب الصحافة اللبنانية عون الكعكي ورئيس نقابة المحررين إلياس عون، وطبعا بحضور عدد كبير من الإعلاميين من الفنانين ووجوه الفن والثقافة. نحن بدورنا بيسعدنا مباشرة على الهواء من استديوهاتنا في إذاعة لبنان أن نرحب بسعادة السفيرة جرازييلا سيف ونقول لها شكرا ونرحب فيها. أنا اللي بدي أشكركم ست وداد. للحقيقة أنتم بالإذاعة الوطنية مش أول مرة بتابعونا بكل شيء، كل مبادرة عم نعملها لواجباتنا الحقيقة، وكلكم يعني من إدارة لإعلاميين لكل شخص حتى بالإخراج بالإديتينج، كلكم عم نشتغل سوا معكم كأنه عائلة واحدة للحقيقة. اتحاد السفراء الدوليين بالولايات المتحدة اللي بتترأسي حضرتك سعادة السفيرة جرازييلا، لماذا اخترتم الإعلام مع أنه هناك الكثير من التكريمات اللي ممكن أن تحصل بالبلد، ومثل ما بتشوفي أكيد ست جرازييلا بالبلد في كتير تكريمات يعني بتصير، لماذا الإعلام هذه المرة؟ ست وداد، مثل ما حضرتك بتعرفي انه خلال الشهر الماضي تم تجديد ولايتي كرئيسة لاتحاد السفراء الدوليين بانتخاب تم بأمريكا للمرة الثانية. نحن كمغتربين حبينا نعمل للوطن يلي أنا بنتمي له لحتى وأحب الاتحاد ككل يشاركني ليكرم وطني الأم يلي هو نعتز فيه اللي هو لبنان. نحن كاغتراب برا إذا بدنا نكرم الوطن، طيب حسينا إنه مين عم بيطلع صورة لبنان لبرا؟ يلي هو الإعلام. مشان هيك كان في الاختيار للإعلام. هو الإعلام يلي البوزيتيف، الإعلام الإيجابي يلي كان عطول عم بيواكب نشاطاتنا عم بيبين صورة لبنان الجميلة تجاه المجتمع الدولي وتجاه عطاءات المغتربين، بالأخص المغتربين اللبنانيين في كافة أرجاء العالم. وكمان نقطة مهمة جدا عندما نقول الإعلام وما يعنيه من إشارة للإعلام اللبناني اللي هو رديف للحرية، حرية الرأي وحرية قول الكلمة. كمان الإعلام اللبناني نحن ما بنعتبره بس بورت بارول، يعني ناقل للكلام، مش بس ناقل للحرية بقد ما هو ناقل لرسالة أول شيء الإعلام المشرف والرسالة اللي لبنان بيتميز فيها هي التعددية بالآراء والتعددية بالأفكار تجاه الوطن، وهيدي التعددية هي من تعددية الأديان يلي لبنان بيعتز فيها، تعددية السياسات يلي السياسات بكل منطقة في سياسة معينة تطلع من هالمنطقة بقدر ما هن مختلفين بيجمعون شيء واحد هو مصلحة الوطن، وهي هاي النعمة الكبيرة مزبوط. اللي بيحسدونا عليها كتير ناس. هيدي ما في غير لبنان بيتميز فيها بالنتيجة. ست جرازييلا سيف، خلينا نرجع للحدث اللي هو تكريم الإعلاميين. نعم. طبعا الحدث خلص، طبعا بيرجع بيصير فيه تقييمات إيجابية، بيصير في كلام وين أخطأنا، وين أصبنا، وين كان جيد، وين كان ممتاز، وين لو تفادينا ذلك. خلينا نوضح للرأي العام. الكثر تساءلوا عن هذا الحدث
مثل ما بيصير وراء كل تكريمات دايما بيكون في مرات في حدا ردة بيزعل، فعل، حدا بيزعل، حدا بيرضى. خلينا خلينا نوضح ما هو المعيار صح. الذي اختاره اتحاد السفراء الدوليين في الولايات المتحدة تحديدا لهذا التكريم اللي صار لي اختيار 50 أو أكثر من 50 إعلاميا. 100 إعلامي، 100 ما شاء الله كانت إعلامي. مليانة قاعة نقابة المحررين. صح. شو المعيار؟ خلينا نوضح يعني حتى أي حدا عنده هيك أخذ من قلبه زعلان شوي، خلينا نوضح. شوفي، رح أنا بشكرك كتير على سؤالك لأنه هو رح يوضح كل شيء، بس أنا رح أقول أنه نحن وضحناها. رح أرجع أقرأ حرفيا من البيان يلي نحن طلعنا فيه قبل ما أقرأ الأسماء المكرمين اللي اخترناها. طيب فينا نوضح بدون ما نقرأ عن البيان الرسمي. مرات البيان شوفي، مش البيان. قبل ما أقرأ أنا غير البيان حطيت أنه نحن عم نكرم كل الإدارات بوسائل الإعلام المرئية والمسموعة والمكتوبة والمواقع الإلكترونية يلي راح سترد أسماءها بارتباطها الوثيق مع أسماء المكرمين نسبة لعملهم فيها بفترة تعاملنا معهم. نعم. يعني وهون شكرنا كمان بالأخص تلك غير الواردة بالاسم اليوم، ونشكرها جميعها اليوم من خلال الإعلام الوطني الرسمي. هيدا هون غرازيلا بالبيان ترجمة يعني بدنا نفسر باللغة المحكية مبسطة أكتر. إنه بأمريكا ست وداد بأمريكا طبعا ما بيعرفوا الإعلاميين كلهم يلي بلبنان، ونحن أنا نعتبر إنه نحن كاتحاد للسفراء الدوليين نحن منا مخولين إنه نكرم الإعلامي بس نسبة لمناقبيته بالشغل أو إذا شخص أفضل من غيره بالشغل، لأنه هيدي نحن بنعتبر أنه هي وزارة الإعلام أو الإدارات يلي بينتموا لها هن يلي بيقيموا الإعلام إذا في حدا أفضل من حدا بالنسبة لشغله. نحن يلي صار قلنا أنه هو منه تكريم بقدر ما هو شكر. ليش؟ لأنه نحن أنا لحتى أقدم بريفينج يعني مثل ريزومي عن كل شخص حابة إنه يورد اسمه، كان هالأسماء already، لأنه أنا بعمل دوكيومنتري عن عملنا كل يوم شو بيصير وين ما بكون بالعالم كل يوم، بالأخص عن لبنان. هالدوكيومنتري بيروح على أمريكا بنفس الوقت. معناتها انه بالاتحاد صار موثق كل شخص كيف تعاملنا نحن وياه، شو اشتغل معنا، شو هو نوع شو هو البروجرام اللي اشتغل فيه يلي اشتغلنا فيه يلي طلعنا على الأضواء، شو كتب عنا. يعني نحن بنعرف انه في إعلاميين ذكر اسمهم هلا عن بروجرام معين تم التعامل معنا فيه، بس هلأ صاروا بغير دائرة عم يشتغلوا غير محل. فإذا بفهم من كلامك أنه المعيار الذي اختاره الاتحاد للتكريم أو للشكر نعم. هو المعيار كم هذا الإعلامي ساهم من خلال مهنته الإعلامية، سواء بكلمة بصورة بمقابلة تلفزيونية بخبر. فإذا المعيار قديش كان في تواصل ما بين الإعلامي ونشاطات الاتحاد، تواصل وليس المهنية وشطارته. أبدا نعم. ما دخلنا بالمهنية تبعيته، لأنه نحن قلنا غير مخولين، لأنه في غير أشخاص هن يلي بيقيموا مهنيته. نعم. نحن عم نشكره لأنه اسمه موثق بتعاملوا معنا نحن كاتحاد. والاتحاد عطاني ضوء أخضر لأنه بخلال تعاملهم تعاملوا معي أنا كرئيسي، وأنا كرئيسة من أصل لبناني، لأنه الصراحة يكرموا لبنان من خلال الأعلام. حملوني حتى بعض المصورين الفوتوغرافيين هذا الأمر لا ننقله لحضرتك. قديش في ناس أنا للحقيقة أصدقاء لإلي كتير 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 ما قدرت إنه أذكر لهم اسمهم، لأنه
ما في شيء موثق، ما عندنا شيء موثق عن شغلهم معنا نحن كاتحاد ممتاز. للسفراء. بتعرفي اليوم ست جرازيلا سعادة السفيرة كتير عم بيصير في تكريمات ومنح شهادات. نعم. لكن شهادة اتحاد السفراء الدوليين بالولايات المتحدة شو بيميزها عن غيرها؟ أنا قلت لكل أعلامي تواصلت أنا وياه إنه نحن يلي عم نعمله يمكن منه أكتر من فاصلة صغيرة بحياته أو مسيرته المهنية يلي طويلة صار لها سنين. هالفاصلة نحن حبينا أنه نعطي زيادة للسيفي يلي هو عنده إياه. هالشهادة يلي منحناها نحن في لها ID كود. هيدا الID كود مسجل عنا بمركز المكتب الرئيسي في الولايات المتحدة الأمريكية. هالID كود لما ومختوم على الشهادة مختوم بطريقة نافرة، يعني لا يزور حتى لو نعمل فوتوكوبي لا تزور الشهادة. هالID كود حتى ولو وقع الID كود بإيد تاني شخص آخر ما بيقدر يستعمله، لأنه هالID كود لما بده يمرق على أجهزة معينة بتشيل الشفرة تبع الID كود رح يبين اسم كل شخص تكرم وبوقتها شو اشتغل بفترة تعاملنا معه، شو كان عم بيشتغل، يعني نوع مهنته والسنة يلي تكرم فيها من قبل الاتحاد. بس يعني محيلي أسألك ست جرازيلا، حتى النوع العمل اللي كان أو النشاط إذا بدك اللي كان مع الاتحاد ببين نعم بالشهادة شو هو البروجرام يعني وين نعم. كان عم ينتمي، يعني ممتاز. حضرته يعني ببين أنه مذيع أو صحفي أو مصور أو يعني موقع إلكتروني مزبوط، أو صاحب موقع إلكتروني أو محرر. يعني كل هيدا التفاصيل بتبين من خلال الشفرة يلي الجهاز المعني بيقرأ هالشفرة المعينة. هالشي طبعا بده بيساعده بالشهادة لما بده يبرزها وين ما كان إنه هي شهادة تميز نحن أعطيناهم إياها مثل ما قلنا لحتى نشكرهم على تعاملهم معنا. وبدي أقول إنه المعيار يلي تخدناه انتبه في هيدي كتير بدي وضحها كمان. في بعض الإعلاميين أكيد أقلية جدا ما ذكرناهم لأنه نحن اخترنا المعيار الوحيد أنه هالإعلامي يلي اشتغل معنا اشتغل بدون حتى ما ينطر كلمة شكر منا، ما رح أقول غير شيء. صحيح يعني الكلام. تابع فعلا بس كرمال إلقاء الضوء على رسالة المهنية يلي هي إنه أنا عم اشتغل عم بعمل واجبي وأنتم حفظتم الجميل فيما بعد فعلا وفاجأتوهن بهذه الخطوة. هيك نحن شفنا إنه في كتير تكريمات راحت للإذاعة اللبنانية لأنه كلكم فرد عائلي عم تشتغلوا على فرد قلب بدون ما تنطروا أي شيء بالمقابل للإذاعة اللبنانية. لا كتير من تلفزيون لبنان ومن الوكالة الوطنية للإعلام. بتتنقلي جرازيلا سيف دايما بين لبنان والولايات المتحدة. قبل ما يغدرنا الوقت خلينا نعرف شو في بجعبة نشاطاتك كرئيسة للاتحاد. الربيع نحن جايين على ربيع وصيف. صح. ست وداد بدي أقول إنه أنا لأنه بطبعي يعني اللبناني الميدل إيست يلي أنا بعتبر إنه عن جد بتشرف إنه كون أنا تابع على اللبنانيين يلي مختلطين بكل العالم. يعني صار شغلنا مش بس بين لبنان وأمريكا، شغلنا عم بيكون كمان وسعناه على أوروبا، وسعناه مثل ما كان أنا قبل ما أخذ تتري بالاتحاد الأمريكي كنت بأفريقيا بعدني لحديت هلأ كمان. يعني شغلنا عم بيكون موزع كل كافة القرى الأرضية. يعني وأفريقيا عندك إلى حس خاص إنساني فعلا لأنه يعني حسب ما بعرف أنا عن حضرتك قديش عندك هذا الحس الإنساني العالي اللي بيربطك بأطفال أفريقيا الفقراء خاصة. ما بننسيهم لأن هول الأشخاص أنا ما بعتبرهم فقراء بقدر ما أنه هني بحاجة لشوية رعاية بس لحتى ينسوا يمكن
الوضع الاجتماعي يلي هن فيه، لأنه هن كلهم حابين إنه ما فيك تعرفي قديش في بلدان حابين إنه يفوتوا على الثقافة الدولية مثل ما لبنان بيتمتع فيها. يعني كلهم عم نساعدهم لحتى يطلعوا من فكرة إنه هن ينتمون ل يمكن طبقة اجتماعية معينة، بس هيدي الطبقة الاجتماعية نحن فينا نتخطاها نحن وياهم. هيدا هي اللي عم بيصير على مثل ما بنقول على النار بالربيع أو بالصيف على بالأيام النار المقبلة. من هلا ابتداء قبل الربيع والصيف نحن هلا قادمين على مشروع مع الطلاب الجامعيين يلي بلبنان. نعم. يلي حابين انه اذا في عندهم مجال معين بدهم يتخصصوا فيه بلبنان منه موجود، نحن بلبنان او الشرق الاوسط او اي دوله حابه انه تشترك معنا، نحن فينا كمان نساعدهم لحتى نلاقي لهم الاوبورتونيتي انه يطلعوا يتخصصوا بامريكا او بكندا او استراليا او يوروب حتى، بس على شرط انه لما بيطلعوا لبرا بدهم يرجعوا على لبنان لحتى يفيدوا الوطن لبنان او اي دوله بينتموا لها. الشرط الوحيد انهم يرجعوا بس يخلصوا التخصص تبعهم، انه يفيدوا الوطن بالخبره اللي هن تلقوها برا. في سؤال اخلاقي حابه اسالك اياه على الصعيد الانساني ست جرازييلا، بيتعلق بالمشاعر. هذا السؤال على افتراض انه حرب قامت ما بين البلد الاصيل لهذا المواطن والبلد الذي نحمل جنسيته. نعم. الولاء لمن يجب أن يكون؟ يعني كيف نستطيع أن نفصل؟ نحن طبعا لو مهما رحنا البلد الأساسي هيدا بيروح معنا. يعني إن كنا بأمريكا ولا كنا بأفريكا ولا كنا بيوروب، البلد النيتيف الوطن يلي نحن خلقنا فيه هيدا عم بيروح معنا. وانت حضرتك بتعرف انه دايما وقت اكون عم بحصل على اي تيتر على اي تكريم برا، بطلع على الميكروفون وبقول لهم انا لبنانية واعتز بجذوري اللبنانية. بعدين انا ما عندي خوف اصلا انه يصير في اي كونفليكت بين لبنان وبرا. انا لا اقصد الولايات المتحدة مش بس الولايات المتحدة. لنفترض انه اي مواطن لبناني اكس حامل نعم. جنسية بلد ما. نعم. يعني اي بلد، السويد، اسبانيا، اي بلد، يعني حتى ما نسمي بلدان. يعني بيصير في جنسيتين. وهو انا قلت انه سؤال افتراضي اخلاقي. نعم. يعني بمشاعرنا كيف بنقدر نفصل؟ طيب ما كمان في البلد الذي ولدنا عليه البلد الثاني وأخذنا جنسيته وأكلنا من مأكله وشربنا طبعا. من مياه. طبعا. كمان ما بصير نرمي حجرة فيه. هذا البلد الثاني اللي تربينا فيه. خليني أوضح لك إياها مثل ما هي ست وداد. أنا كنت بعدني عم بقول هلأ أنا ما عندي خوف إنه لبنان كدولة أو لبنان كمواطنين لبنانيين عندهم الذكاء والحنكة الكافية لحتى ما يكون في أي كونفليكت بينهم وبين أي بلد مستضيف لألون. نعم. يعني وهيدا شيء صار معنا مؤخرا كتير. في كونفليكت صار نحن اعتبرناه عابر جدا بين لبنان والمملكة العربية السعودية. لبنان عارف كيف يطلع منها بتوحده بالوحدة اللي هو عنده إياها. في كونفليكت صار مؤخرا كمان بين لبنان والمغتربين في أفريقيا، يمكن على صعيد ال LDE اللي صار. كلنا عرفنا كمان لبنان طلع منا، واللبنانيين بالأخص طلعوا منا لأنه عارفين كيف يحافظوا على الوحدة تبعيتهم. أنا ما عندي خوف أبدا. اللبناني هو عنده الذكاء الكافي لحتى هو يخلص نفسه، وما رح يصير في أي كونفليكت بينه وبين الدولة المستضيفة. هي أنا أكيد منها. عندما تم التجديد لحضرتك بالأكثرية الساحقة بالأصوات، ما أدى إلى فوزك بالتزكية على ما إرينا، هذه الثقة من قبل الآخرين شو خلطتها؟ يعني من وين بتجي بناء هذه الثقة بالعمل؟ من وين بتجي؟ هي بلبنان بتجي من المحبة، من العطاء اللي انت بتعطي. بأمريكا ما بتجي من المحبة. شوفي أنا مش حبيب قلبي وحياتي ومحبتي. ما في هيك. بس أنا فعلا بشكرهم، يعني لأنه أصلا بيصير في مثل بريليمينري انتخابات أولية. بالأول بيكون في أشخاص كتير مرشحين على هالمنصب. بعدين بيصير بيشوفوا كل شخص كيف شو اشتغل، شو قدم، شو عمل،
للحقيقة منحوني الثقة للمرة الثانية، لأنه شافوا أنه يعني ما بدي أحكي عن حالي، بس أنه هن بالتقرير يلي حطوا أنه مع الرئيسة غرازييلا صار الاتحاد الأمريكي صار كمان أكثر من أمريكي، صار دولي. وهون أنا بدي أشكر، مش يعني بشكر عبر الولايات المتحدة الأمريكية، عبر وطني لبنان، كمان ثقة الدول الأخرى، لأنه كمان ساعدوني فيها. يعني الإليزي لما القصر الجمهوري الفرنسي لما عطاني عدة رسائل تنويه بعملي أنا كرئيسة للاتحاد، لما مؤخرا كمان بمجرد رسالة صغيرة للرئاسة الأمريكية رد علينا كمان البيت الأبيض بشخص الرئيس ترامب، عم بقول كمان أنه نحن معكم بالرسالة يلي أنتم عم بتقوموا فيها لحتى تجمعوا يعني الدول، وتكونوا أنتم عم تعرفوا كيف تكونوا على مسافة وحدة مع الكل. هيدي سياسة أمريكا المنفتحة، نحن مشان هيك نحن بس معكم. نأمل أن يكون على أرض الواقع هو حقيقة فعلا هكذا، يعني وخاصة بما يعنينا في لبنان. طبعا نحن ما عنا شك أبدا، لأنه شوفي أنا بقول أنه مثل كيف الحياة اليومية أنت بتبادري بسلام أو شو ما كان، إذا شخص افترضنا جاي عاديكي، إذا بتحكي بطريقة مسالمة أنت قادرة أنه تغيري له فكرته تجاهك. هيدي واجبنا نحن تجاه الدول الأخرى، وطبعا الدول الأخرى كلها أصلا هي يلي عم ترجع بتمنحنا الثقة. وهيدا يلي أنا كنت عم بعمله، صدقيني وداد، يعني من خلال التقارير يلي أنا عم بقوم فيها كل يوم لما بكون بلبنان، عم بقدر شوي إنه ساهم بتغيير النظرة يلي الدول الأخرى عندهم إياها من خوف معين للشرق الأوسط أو على الشرق الأوسط، لأنه عم نفرجي البوزيتيفيتي تبع العقلية اللبنانية اللي عنا إياها. في فكرة حابة تطرحيها، دايما بتحبي تطرحي أفكار جديدة، طرحات جديدة أو اقتراحات، المنبر أو أنا مبادرة. بشكرك كتير هلأ على هالمنبر اللي أعطيتيني إياه لحتى نقول عن مبادرة جديدة سوف نطلقها من بعد مبادرة التكريم الدولي اللي عملني للإعلاميين المختصين. نعم. لحظة شوي، بدها شربة ماي لنوضح المبادرة. تمام. شكرا لكم. عم نقول إنه المبادرة يلي رح نطرحها من خلال أثير إذاعة لبنان الرسمية، إنه هالإعلاميين يلي تم شكرهم دوليا رح يفوتوا هلأ ضمن مجلد بدنا نطلقه خلال الأشهر القادمة. هالمجلد رح ينزل في كل الأسماء المكرمة، رح ينزل في ثناء لتلفزيون لبنان، للإذاعة اللبنانية إذاعة رسمية، وللوكالة الوطنية اللبنانية، لأنه ساعدونا مع وزارة الإعلام بالطبع بإشراف معالي وزير الرياشي. هالمجلد رح يكون تاريخي للتاريخ، يعني just to memorize، يعني أرشيف للتاريخ. ونحن هون بنشكر مبادرة الإعلامي يلي هو كان كمان مقدم المؤتمر الصحفي أستاذ غسان عزار مع نقابة المحررين يلي هو رح يساعدنا لإطلاق هالمجلد. رح نحكي عنه بالتفاصيل بالأشهر القادمة، بس من هلأ من لكم المجلد بلش الأرشيف تبعه وبطور الطبع حاليا، وبدنا نتمنى لك التوفيق. وبتمنى غرازييلا سيف مع هذه المبادرة التي أطلقتيها إنه هيك كمان زائد نداء أو مبادرة لإنشاء دار أوبرا بلبنان. هل شو بدي أقول لك، هيدا يلي نحن أصلا أنا بعرف إنه كان في دار أوبرا بلبنان قبل الأحداث. هيدا يمكن حضرتك بتفيديني إياها أكتر. بوسط البلد والمبنى بعده بيقولوا له مبنى الفيرجن. صحيح.
مزبوط. كانوا يقولوا له مبنى الأوبرا. مزبوط. يعني أنا فايت عليه المبنى التاريخي العريق من برا، حتى يعني مبين إنه كان في دار أوبرا. نتمنى يا رب إنه بجهود اللبنانيين وإن شاء الله بجهود المغتربين إنه نقدر نرجع كمان نستقبل. ما بقى معنا وقت كتير جرازييلا، بس بالختام بدي قبل ما أشكرك بتأمل كمان إنه عالم الدبلوماسية ما يكون ألهاكي عن موهبتك الأصيلة، موهبة الغناء الأوبرالي. ولا ممكن، لأنه كل شيء بعدني عم بعمله لهلأ بس لحتى نوثق إنه نحن من خلال صوتنا نحن عم نطلق المبادرات برا. أنا بشكركم كتير ست وداد. رئيسة اتحاد السفراء الدوليين في الولايات المتحدة جرازييلا سيف، بدي أشكرك. أهلا وسهلا فيكي، نورتينا. شكرا. لبيروت من قلبي سلام، لبيروت وقبل للبحر والبيوت، لصخرة كأنها وجه بحار قديم. فوق يدها أغلقت بابها، أصبحت في المساء وحدها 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 وليل. كأنها لطفولة وإيمان. أنت لي أنت لي أنت لي يا عانقيني، أنت لي رايتي وضجر الغد وموج سفر، أزهرت آمال شعبي أزهرت. أنت بيروت لي، أنت لي أنت لي يا عانقيني. أنت بيروت